السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نبداو لا كوريكسيون ديال دي زيكسيرسيس في لا ديسيبلين ديال لا دي سي. ما بغيت نطرق ليكزيرسيس لانه هما غادي يمكنكم تعلموا تقنيات ديال الحساب ولا شي حاجه ما عرفناهاش. غادي ندير بها تذكير بسيط باش نحدوها ونعرفوا كي نديروا ليها مزيان. دونك نبداو ليكزيرسيس الاولاني. L'exercice l'oulin on relève sur la plaque signalétique d'un moteur à synchrone triphasé les indications suivantes. Le moteur électrique شريناه تلقاو فيه واحد البلاكه لاصقه. هي هاد لا بلاكه هادي هي اللي لقيناها لاصقه سميتها اون بلاك سينياليتيك. فيها واحد لي زانديكاسيون سويف واحد المعلومات ولا مؤشرات تاليه. فيها 7.5 كيلو واط. ديما الا لقيتي هاد لا طونسيون هادي الا لقيتي مثلا 7.5 كيلو واط اش تعني؟ خصك تعرف بان راه هي لا بويسونس باش يدور الموتور. هي لا بويسونس باش يدور الموتور سيتادير هي لا بويسونس يوتيل. لا بويسونس يوتيل هادي معلومه خصك تكون عارفها. دونك فين ما لقيتي هذيك لا بويسونس عارفه راه هي لا بويسونس يوتيل سيتادير لا بويسونس باش يدور الموتور. بي هي لا بويسونس يوتيل ترمزوا ليها ب بي يو. بي يو la puissance utile PU. Voilà. عندنا 230 فولت و 400 فولت. ديما الا لقيتي 230 و 400 اش خصك تعرف بان 230 الصغيره فيهم راه هي لا طونسيون سامبل. حيت هي صغيره لا طونسيون simple. Ou 400, attention, composé. Voilà. كذلك اش خصك تعرف هاد 2980 هي باش يدور الموتور. لو نومبر دو تور ديال الموتور تينفع في حوايج اخرين. كوس في تا تينفع في اشياء غادي نشوفوها. اي عطاونا اي في هاد لوكا. شنو هو اي؟ راه هو لو كورون دو لين. اي راه هو لو كورون دو لين. كورون دو لين. وعطاونا 50 هرتز. تنعرفوا بانه الريزو في المغرب راه فيه 50 هرتز. مزيان ندوزو ليكزيرسيس لي كيسيون. L'élection moteur est constituée de 3 enroulements identiques. اشنو هما لي زونغولمون؟ زعما 3 بوبين. راه فين ما شفتي هاد اونغولمون عارفه قال لك اسيدي راه تيتكون من 3 ديال لي بوبين. سيدا ديال زعما راه فيه بوبين 1 فيه واحد لا بوبين 1 بوبين 2 بوبين 3 فيه 3 بوبين. هذا هو المعنى ديالها. وعندك تغلط لك مع غولمون حيت لي غولمون هما تتقراو في ترانسميسيون. هما دوك اللي تيعاونوا على لي زون بيفو باش يطرا داك الغوطاسيون داكشي. هنا كيتغلطوا لك لي غولمون هادي اون غولمون زعما اون بوبين ايدونتيك زعما لي ميم بوبين زعما نفسهم ايدونتيك بحال متشابهين. بيان. La première question قال لك on alimente ce moteur par un réseau triphasé. قال لك alimenté بواحد الريزو triphasé 230 400 volts 50 Hz. قال لك sachant que la tension aux bornes de chaque enroulement doit être 230 volts. De quel type sera le montage triangle ولا étoile؟ زعما اش خصنا نديرو هاد الموتور واش ناليمونتيو triangle ولا étoile؟ فوالا احنا درنا لي مونتاج. هذا لو مونتاج étoile وهذا تريونغل. هذا تريونغل هو التريونغل وهذا ليطوال. دونك غادي نعرفوا ان هو فيهم لي كونفونابل فهاد ليكزيرسيس هذا. قال لك اودي لا طونسيون او بورن دان سول اونغولمون زعما لا طونسيون بين اونغولمون وحده. ها لونغولمون هادي راه اونغولمون اسيدي. هاد لونغولمون لا طونسيون او بورن ديالها قال لك هي 230 فولت. ها هي حنا تبعنا لهم درتهم 230 فولت اللي قالوا لنا حنا درناها. دونك وتنعرفوا ترجعوا لداك لي نونسي اللي قالوا لنا هما. ها هما قالوا لنا في لي نونسي اللي كاو ديرها 230 فولت هي لا طونسيون سامبل. لا 230 هي لا طونسيون سامبل و 400
هي لا tension composée. شنو لا tension composée التعريف ديالها؟ هي لا tension au borne دو فاز، au borne دو فاز. مزيان. إلا جينا نطبقوا هاد الهضره ديالتهم اللي قالوا لينا، بمعنى هذا راه لا فاز 1 وهذا لا فاز 2، بمعنى لا tension au borne دو فاز راه هي 400 فولت. بيان، تنشوفوا بأنها 400 فولت و لا tension c'est porté par un enroulement et 230. نشوفوا بأنه هذا لو كوبلاج إيطوال اي كونفونابل، ملائم، في حين مثلا ما درناش هذا لو مونتاج، ما بديناش بالايطوال، بدينا بتريونغل. مثلا جينا وبدينا بتريونغل، اش بغيت قال لك لا tension entre deux phases هي الكومبوزي entre deux phases هي 400 فولت، وهاد لا tension entre deux phases اللي هي لا tension كومبوزي اللي ترمزوا ليها U égale la tension V، la tension simple فين؟ في لو مونتاج ولا في لو كوبلاج تريونغل. الكوبلاج تريونغل ما تنميزوش بين لا tension simple لا tension كومبوزي. دونك في هاد لو كا هاد لا بوبين اي سي بورت 230 فولت، حنا بغينا نعطيوها 400، بغينا نحرقوها، بغينا هاد الكوبلاج هذا فوس ما خدامليناش، بيحرق لينا الموتور. بغينا دونك اون كونكلور que le montage, le vrai, le montage le bien convenable dans cette situation, ou le montage étoile. Bien, غادي نديروه. حنا دابا عرفناش من المونتاج. Donc la première question, غادي نقولوا لنا هو le montage ou le couplage étoile. Le couplage étoile. Voilà. قال لك faire le schéma de ce montage. قال لك دير الشيما ديال هذا المونتاج هذا. هي اللي درنا. نديروها هنايا لينا سميتو سهله. بدير لهم الشيما سامبل. هي هادي ديال هكا. بدير ديال الاطوال. ايوا بغيت نوريك انا مرة درناها، وهادي ناتا تسيبورتي 230 فولت، وهنا لا طونسيون كومبوزي 400 فولت. فوالا هادشي اللي كاين. لا كيسيون الاخر قال لك كالكولي اون وات لا بويسونس ابسوربي بي ا اغوندي ا لونيتي، زعما دير معها لونيتي. الحقيقه ما خصهمش نقول لك اون وات، علاش؟ لانه انت تتعرف بان لا بويسونس ابسوربي هي تتكالكولا بالوات. حنا غادي نمشيو نطبقوا لا كيسيون 2. قال لك كالكولي لا بويسونس بي ا، تسمى بي ا la puissance absorbée. PA la puissance absorbée. La puissance absorbée, quoi je تعرف اش تساوي égal la racine de 3 U I cos phi. là رجعنا l'énoncé، عندنا في les données la tension U، عندنا le courant de ligne، عندنا phi. مي تيطرا واحد المشكل، الدراري بزاف تيتلفوا تيقولوا واش هي لا راسين دو 3 U في I cos phi ولا لا راسين دو 3 V G VI cos phi ولا 3 VG cos phi ولا شنو. ما تعرفوش يميزوا بيناتهم، تيتلفوا. هنا الجي انا غادي نقول لك شوف دوك المعلومات اللي عندك. عندك او 4 غتكون معاها جي، بحال دابا مثلا عندك انت اي، بمعنى عندك اي و اي هي لو كورون دو لين. دونك غادي خصك تاخذ معاها في لا طونسيون سامبل اولا سميتو. انا غادي ندير لكم واحد الطريقه اخرى سهله تحيد هذا المشكل هذا. دونك لو شيما ديال الكوبلاج ايطوال هو هذا. حنا تنعرفو في الكوبلاج ايطوال انه اي تتساوي جي، ما كاينش مشكل. مي او ماشي تتساوي في، لا تيكون خص منهم واحد لا راسين دو 3. هادشي تنعرفو. دونك الا نعرفو حنا بي لا بويسونس ابسوربي consommée par une bobine, par un enroulement واحد هي V
I cos phi. Voilà, c'est-à-dire la puissance absorbée consommée par un enroulement. V في I cos phi كي درنا هادي قاعدة تعرفوها كلشي أنه البويسونس تساوي لا طونسيون في لو كورون. لا طونسيون في لو كورون هي في في اي في كوس في دي فازاج اللي بيناتهم. هادي ديال وحدة. بما أنه حنا خدامين في ان سيستيم تريفازي دونك راه لا بويسونس absorbée اش تساوي؟ هي 3 المرات حيت كاين 3 بوبين في اي كوس في. فوالا إلا درنا لابليكاسيون هي 3 في هي 230 اي ما قلتش شحال عطاونا في اي يعطونا فيها 26 يعطونا 26 مضروبة في 0.85 دونك هي 1.525 10⁻⁴ واط. إلا بغينا نديروها بالكيلو واط تنحولوها تتولي هي 1.525 مضروبة فاش في 10 كيلو واط تنقصوها اللي هي 15.25 كيلو واط. دونك فوالا لا بويسونس ابسوربي هي الاكسبريسيون. الكيستيون الاخر قال لك كالكولي لو روندمون. الكيستيون 3 قال لك كالكولي لو روندمون ان اروندو اون سنتيم زعما دير فيه الفاصلة سنتيم 2 مرات هادي ديال الفاصلة. معلومات على لو روندمون اون تروف هي 0.94. فوالا لو روندمون هو هذا لو روندمون ديالو. دونك لو روندمون لقينا انه هو 0.141. هذا هو لو روندمون. بغيت نشير لواحد القضية هادي الطونسيون مزيان. الطونسيون راه لو في الا طلع لكم سيبيريور 1 كبر من 1 زعما خرج لك مثلا 10 فاصلة شي هدرة ولا خرج لك لو روندمون 1 فاصلة شي عدد ولا كاين تيخرج لي لو روندمون تيساوي الالاف مثلا شي 105 ولا عرف بان هاد توت سي ريبونس راه فوس خاطئة. علاش؟ لانه لو روندمون خصو يكون ستريكتومون اصغر من الصفر. خص لو روندمون يكون علاش؟ لانه الصحيح هو لو روندمون تيكون انفيريور ديال 1 او ايغال. وهاد او ايغال بالحقيقه هي حيدها. علاش؟ لانه ميمكنش تلقى شي واحد لو روندمون ديالو واحد لانه غادي يكون ديك الساعه بارفي ما غادي يكونوا لا بيرت لا والو. هاد الهضره ما كايناش. فوالا كملنا ليكزيرسيس. حاولت نطرق. دونك فوالا كملت هاد ليكزيرسيس. حاولت نطرق لاي حاجه ممكن تفيدكم اي حاجه مهمه. اون اوتر فيديو ان شاء الله تعالى نشرحوا فيه الاكزيرسيس الثاني. السلام عليكم.